دكتور جلاد، عندي ارتخاء بعضلات الحوض خاصة وقت العلاقات الجنسية، وشوية تسرب بول لما بمارس رياضة. حابة عالج الموضوع بدون جراحة، شو عندي options؟ أول option هو العلاج الفيزيائي، بس إذا العلاج الفيزيائي منه كافي بنلجأ لل option الثانية يلي هي ال radio frequency. ال radio frequency كناية عن probe بتنحط جوات المهبل وبتساعد على شد المهبل وتخفيف إحساس ال vaginal laxity.